شبكة عباقرة التلاوة تقدم فضيلة الشيخ صبحي دوس. حينما تناول آيات الله البينات بإسماعنا إياها وذكر في صفات المؤمنين الذين أخلصوا لله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، من هؤلاء الذين بلغوا رسالات الله أستاذ جليل صاحب هذه الذكرى فضيلة المرحوم الشيخ إبراهيم سلام. وسابقا قلنا من أولى بالوفاء من أهل القرآن، ولقد برهن أهل القرآن دائما وفي كل عام أن يحتفلوا وأن يحيوا قلوبنا بإحياء هذه الذكرى لأستاذهم المرحوم الشيخ إبراهيم سلام، فشكر الله لهم جميعا. والرسول صلوات الله وسلامه عليه يقول: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا غشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله سبحانه وتعالى في من عنده. ويصدق رسولنا صلى الله عليه وسلم إذ يقول: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فاللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وبصائرنا. فمع ربيع القلوب مع تلاوة فضيلة الأستاذ الشيخ عبد الله شلبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون
والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على هم فيها خالدون ولقد خلقنا ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة ثم
فتتون العظام لحما ثم أنشأناه خلقنا آخر فتبارك الله أحسن ولقد خلقنا الإنسان ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار ثم خلقنا النطفة علقة
عبد الله. الله يكرمك يا سيدي. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ وشجرة تخرج من طور سيناء
نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون صدق الله العظيم.